اسمعوا لكم اغاني معي، افضل اغنيه والله يا جماعه، اني افضل اغنيه. اجلس السماعه واصل ولا تسمعي والله. يرحم ابو من كتب ومن شعر ومن لحن. هاتوا لي اصلاحي من السرقه نظيف، والله ما ابو واحد. اصلاحي في الدين التزم، هاتوا لي اصلاحي على الدين الحنيف. والله ما ابو واحد منهم. في الحرب احتزم، وقت المعارك يوم ظل يدير فيه. ايه يا شعب اليمن، قصيدة الشاعر الكبير منصور الطحطوح. تسلم البطن الذي حملته. هاتوا لي اصلاحي مناضل محترم. هاتوا لي اصلاحي مناضل محترم، والله ما ابو واحد. هاتوا لي اصلاحي من السنة. كلهم سرق، كلهم سرق، ما بسرقه كلهم سرق. أنا هاتوا لي اصلاحي مناضل محترم، هاتوا لي اصلاحي من السرق نظيف. هاتوا لي اصلاحي يا مو يا شعب اليمن، وين اليمن الجديد؟ وين اليمن حق اردوغان؟ وين الخلافه حق الزنواني؟ الزنواني الله لا فتح عليهم، الله لا قضي حاجتهم. بهدلوا بنا وشردوا الشعب اليمني وبهدلوا. اقسم بالله العظيم ان احنا قد احنا بالقرون الوسطى، رجعونا للقرون الوسطى. الله لا فتح عليهم. اسمعوا لكم اغاني، صلوا على النبي. هاتوا لي اصلاحي من السرقه نظيف، هاتوا لي اصلاحي مناضل محترم، هاتوا لي اصلاحي من السرقه نظيف، هاتوا لي اصلاحي في الدين التزم. اي دين؟ هاتوا لي اصلاحي في الدين التزم. باي دين التزموا؟ التزموا بدين نبيهم اردوغان. الاصلاحيين كما يا جماعه غيروا النبي حقنا، غيروا محمد بن عبد الله، قالوا نبيهم اردوغان. ما قال لهم اردوغان، قالوا له سمعا وطاعه، سمعا وطاعه يا رسول. الرسول حقهم اردوغان. هذهم الاصلاحيين جماعه الاخوان والزنداني واولاده. الله لا فتح عليكم، الله لا فتح عليكم، لانتم دمركم بلدنا. دمروا اليمن وهربوا تركيا، سرقوا خيرات اليمن وهربوا تركيا. سرحوا يفتحوا البنوك، يفتحوا المطاعم، يفتحوا المهم كله خيرات اليمن كله بتركيا، كل خيرة اليمن بتركيا. مكنونا علي عبد الله صالح السارق. والله العظيم انه علي عبد الله صالح طلع اشرف منكم مليون تريليون مرة. يا اصلاحيين يا اولاد الحرام، انتم اولاد حرام. دمرتم اليمن دمرتم الاخضر واليابس. الذي كان جاهز، الذي سئلوا عفاش ضيعكموه، الذي على قولتكم شحتوا عفاش من الدول ضيعكم يا أولاد الحرام. ضيعكم وبهذلتونا وشردتونا وخليتونا مسخرة أمام العالم. الله لا فتح عليكم ولا قضي حاجتكم. ما نقول عليكم. وعادهم ما مش مبطلين. لما وصل كورونا ابن الزنداني يصدر فتوى للشعب اليمني: اخرجوا ومارسوا حياتكم الطبيعية. يعني بلا مغسلين بمرق. هذم الناس مغسلين بمرق، لا حياة ولا بقاء، لا من الله ولا من خلقه ولا شيء. الحياة عندهم 0 ريال، 0 ريال الحياة عندهم. لعنة الله عليكم. هاتوا لي اصلاحي على الدين الحنيف، على الدين حق اردوغان. اصلاحيين على دين اردوغان، نبيهم اردوغان. عليكم اللعنة من اليوم لما تقوم الساعة. معنا جلس اللي نسبح عليكم لاعب. تعبنا. انتم اصلا بلا شرف. لو قلنا انكم اشراف اشتحوا على انفسكم، تقولوا خلاص لحد هنا وكفى. لكن انتم بلا شرف. والله انكم بلا شرف. لعنة الله عليكم، لعنة الله يا كلاب يا حقراء.